فالمتسابق الذي أدعوه الآن اسمه محمد سعد بن طفيل، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. فليتفضل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، في الوقت الذي نحتفل فيه بحريتنا واستقلالنا هناك أرض منسجة، هناك دماء تسفك، هناك أطفال يذبحون، هناك شعب محاصر منذ سنين. إنها غزة، الجرح النازف في جسد الأمة، الجرح الذي لم يندمل رغم مرور الزمن. غزة ليست مجرد مدينة، بل هي رمز العقيدة والصبر والمقاومة، هي عنوان المظلوم الذي صمت، وهي صوت الأمة التي صمتت. فيا أيها الإخوة، إن الحديث عن غزة لا يكون بالعاطفة فقط، بل بالأدلة والبراهين، وهذا ما سنذكره اليوم لنوقظ الضمائر ونحرك القلوب. قال الله تعالى: فما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. هذه الآية تصف حال أهل غزة بدقة، فهم مستضعفون محرومون، فلا يجدون من ينصرهم إلا الله، ثم من تحرك قلبه من هذه الأمة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فغزة تشتكي، فهل نشعر بالحمى؟ هل تسهر أعيننا من أجلهم؟ صلاح الدين الأيوبي لم يحرر القدس بالسيف فقط، بل وحد الأمة ونشر الوعي وغرس الإيمان، ثم جاء النصر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. من لا يستطيع القتال فليدع، فليتصدق، فليكن صوتا لغزة. غزة لا تريد شعارات، بل ضمائر حية لا تطلب صمتنا، بل أن نكون صوتها. اللهم انصر أهل غزة، اللهم ثبت قلوبهم، اللهم اجعل شهداءهم في عليين، اللهم ارزقنا نصرتهم ولو بكلمة. آمين. والسلام عليكم.